أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها. فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوا أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا. عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا. وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا. إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها. فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوا أول مرة. فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا
Masyaallah, masyaallah. Asa rabbukum an yarhamakum wa in udtum udna. Subhanallah, subhanallah. وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. Masyaallah. Subhanallah, subhanallah. Subhanallah. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين. Subhanallah, subhanallah. Masyaallah. ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات Masyaallah. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات لهم أجر. إذا جاء نصر الله. Subhanallah. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. Masyaallah. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه
فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق